اخواني، اذا روحك عالية فالصاعدة فوق، كل مشاكل الدنيا تصبح امامك صغيرة. الان ليش احنا حقودين؟ ليش انا يا مرتضى انت ليش حقود؟ ليش حسود؟ ليش تنتقم؟ لان انا نفسيتي هابطة واطئة صغيرة. اذا اصعد فوق اشوف الاشياء صغيرة. هذا سبني، ليش انا مأسبه؟ لان نفسيتي صغيرة. اذا نفسيتي كبيرة اقول هذا ما يخالف، سبني، يمكن عصبي كان، يمكن مشتبه، ما يصير الانسان يشتبه. هاي على المنبر انا قايلها، يمكن سامعين مني، اشتباه يصير. انا في المسجد الحرام قبل كم سنة اجى واحد من الخليج، هسه ما اقول من اين، بدشداشته وغتره وعقاله وكشخه، مجموعة كانوا وياه. هذا طاح علي، انا قلت ايش فيه هذا؟ وخرج؟ لا، يبوس، ياخذ ايدي، ياخذ ويبكي. الناس اجوا، ايش فيك عم يقوم؟ قال لي شيخنا عليك بحق هذا البيت سامحني، اعفيني. قلت منو انت؟ شنو ايش فيك؟ قال شيخنا سام، ويصرخ، الناس التموا. قال انا جاي للحاج اليوم، انفرغنا من اعمال عمرة التمتع، انا بالحلم شفت منادي يقول لي روح، اعمالك باطلة وحجك لم يقبل. قمت اتوسل الهي ليش هذا النداء؟ قال لي انت اتهمت او اغتبت فلان، اذا فلان ما يرضى عنك ما الك حاج. شيخنا دخيلك. قلت شو مسوي انت؟ قال لي شيخنا 20 سنة احكي عليك، 20 سنة اتهمك، اغتابك، غيبة، افتراء، سامحني. قلت عمي ليش انا خادم الحسين، شو مسوي انا؟ مسوي لك شيء؟ قال شيخنا كله غلط كان، كله اشتباه، والله بس سامحني. قلت ما يخالف، 20 سنة أنت تمزقني، كلمة أنا أقول لك سامحتك، أنا أسامحك، لكن الله شيء ويا الله شو تسوي؟ الحق حقان، حق خاص أنا، اللهم اشهد إني غفرت له، إني عفوت عنه، إلهي أنت اغفر له، إلهي أنت معفي عنه. لكن بعض الأحيان الله يقول لا أنت ما عليك، ما عليك، أنت أعفي حصتك، نصيبك أنت أعفي، ما عليك. 20 سنة تمزقني يا جماعة، والله ظلم، هذا ظلم. شو تجاوب الحسين؟ شو تجاوب الحسين؟ تدرون إخواني هذول اللي يكنسون، هذول اللي يكنسون بالصحن، اللي أتمنى أنا أكون هذا اللي يكنس في العتبة الحسينية والعباسية، هذول الخدم خدام، أنا أفتخر أكون خادم إله. آخذ المكنسة أبوسها أقبلها، أسأل، قلت له هنيئا لك، شرف هذا تكنس أنت. تدري هذول اللي ينتسبون إلى الحسين، أي واحد يهينهم يهين الحسين. ما عندك سايق أنت؟ ما عندك واحد يشتغل ببيتك؟ ما عندك صانع؟ الله عليك إذا واحد يتعدى على الصانع أو الخادم مالك ما تزعل؟ ديروا بالكم يا إخواني، كلهم ها، أنا أقلهم وأصغرهم. خدام الحسين احترموهم، تحترمه تحترم الحسين، احترمت الحسين يقول لك شكرا. إذا لا إهانة جرحت قلبه أذيته، ترى تأذي قلب الحسين، ها يزعل منك الحسين، لا تنسى حبيبي.